السلام عليكم شباب، شو اخباركم؟ اموركم؟ بما انه انا خلصت شغل من وقت هسه، فقررت ان اسوي مقطع او vlog بسيط عن يومي شلون اقضيه. الساعة هسه بال4، فقررت هسه اخذ لي shake قبل الحديد. انا اروح اتمرن حديد ونشوف بعد شو اسوي ورا الحديد. خليكم ويا المقطع. نجيب لنا بروتين هسه. ايوه، هسه جاهز البروتين، خلينا نضبطه. وهسه خلينا نضل نشوف شلون صار. بسم الله. طيب يابا، حيل طيب والله. لو هيك المشروب لو ما يصير. عبالك لبن اربيل. لبن اربيل شنو؟ والله ما جاي. هسه ايش بقى عندنا؟ نروح نبدل على مود نجهز للحديد. خليكم. ايوه، هسه تمام، خلونا ننطلق للسيارة. الواحد يسوي، يعني واحد يشتغل الصبح شوية ظلمة، يرجع الدنيا ظلمة، يا هذا جو. فارغ، ما ادري اروح يم الباب، بس الباب قابط هنا او هذا المكان. اكو كان برجر؟ لا، ما كان اكو برجر. يلا خلينا نمشي من هنا. هاي هناك براكين على قولتهم او باركير. هنا السيارة، خلونا ننزل. وهيك تقفل السيارة. طبعا هذا موجود هنا خطاب، مبينة هاي سيارتي، وهذا قاعدة. وهسه هيك نكون جاهزين. انتظرونا. يلا شباب، شلونك كابتن؟ Hello. شوف سيارتك بال parking، قلت موجود. موجود موجود. ايش حتتمرن اليوم؟ اليوم عندنا صدر. ايه. وعندنا شنو بعد؟ عندنا معلاق. صدر و معلاق. ها؟ معلاق. صدر ومعلاق ودجاج. يلا العلامة، حتمرن صدر. يلا تعال. يلا شو عملنا؟ بدي يا حمار. والله بصوت ليش محمود هو؟ إيه. ما اقول لك، بس انت ما يعني ايه، شلونك؟ اخبارك؟ هاي هنا خلينا نتمرن، خلينا نتمشى لنا 10 دقائق على ابو نواس. طبعا شباب، نسيت اقول لكم يوم تصويري بالفانيلة مال المنتخب، ال dress مال المنتخب العراقي. شنو رايك كابتن؟ حبيبي كابتن، بالتوفيق. حبيبي اجمعين. انت سمعت سحبك لل شو اسمه، للتشكيله مال المنتخب. صدق؟ ايه. شعبك. واحد مصافق قال راح يصير جلال بدال. شو عبالك بعد؟ شلون؟ جلال ما احكي. غير انا ما احكي على قولته. ماكو عالم هواي، اول يوم هاي السنة العالم تكون مو هالقد. خلصنا حمار، هذا اروح امسح هذا. انتظرونا، خلينا نسوي حمار. طلعوا ويانا. الصدر على مود يصير عندي اصابة في شيء. هسه اروح وين؟ بما انه خلصنا شوية الماء، هسه نروح بال shift. shift اسمه بالعربي. 15. هسه خلاص الجهاز الاول، خلينا نروح على الجهاز الثاني. هذا الجهاز. هاي شوف، عديت مرة راح يطير بعد شوية. جيلان Airlines ما يقدر راحة. ها، طرت؟ بعد شوي. مو لازم ايدك شوية تعليها. يلا. يلا هسه اي. انت شغل محرك، شغل. شايف هذا المدرب هذا ابو الهيك اللي شو اسمه؟ منو؟ سكسوكته هيك وشعره هيك، هذا قصير. إيه. يقول له انا صدق كذي انت قد طولك؟ اني؟ إيه؟ 185. انت كانك تدري شنو؟ اي. هاي القواطي مال باقيلا، شايفه؟ تدري شنو انت؟ ايش؟ انت spring، هذا ال spring يقولون عليه. يروح لك، يقول لك يروح لك فدوه علاوي. والله هذا لورينز. خليك عربي، لا تسوي لي. شوفوا مضيعتكم، وين يطير على بالكم؟ ها؟ كيشعة. هنا خلصنا التمرين، وهسه رايح افول ديزل لان السيارة ما بيها ديزل، وبعدين يمكن اروح اتسوق اذا محتاج شيء. سعر الديزل رخيص اليوم على مود هذا. صار المجموع كله 548 كرون، واللتر بيش؟ ب 17، الديزل 17 150. زين، 31 لتر اخذت. هنا وصلنا لا محل اسواق، سوبر ماركت. دائما السوق هنا هو هذا الارخص شيء يمكن تقريبا احسن شيء. ويليس هاي عود ارخص شيء الخيار اليوم 12 كرون. هنا الطماطة سعر الكيلو 56 كرون. شوف ثلاث طماطات، شوف 22. يلا اتجه البيت بعد المسواق. هنا المطر ابد ما يخلص، هاك ما ادري من طلعت لحد الان بس تمطر او شنو، من طلعت، من اشتغلت من الصبح لحد الان تمطر. تريد لك احد بالشارع ماكو، العالم كلها بالبيوت. لو يعني تريدك واحد يتمشى ماكو. هنا ليش تمام كله زين. خيار قمر نكون حاطين السيارة حطيناها. شوف رايحين البيوت، تبي شوف ايش نسوي. سد هذا على مود لا يطب لنا حرامي. الموضوع نصعد وردة او لو ما طفيته عادي. هذا أنا مرة ثانية. هنا كانت نهاية ال vlog حبايبي، وأتمنى ينال إعجابكم. وهاي كان فيديو بسيط عن يومي، ولا تنسون تفعيل زر الجرس والاشتراك وال like. نشوفكم في فلوقات قادمة، مع السلامة.